حوايج. الحوايج المبلغ قريب العيد، قريب العيد و plus الصيف. عد ام قرنا غفستو. اللي عندهم سطوح ما ثوار ما يفكر. شوفوا حبيباتي، شريت لي بناتي الحلوين هاد les robes، شريت ليهم الزوج. تزفين دا الينا مية. زفينت مليح. T'es sûre؟ اه. Complète سنات يوثيك 100 هكا. اه. واه deux normalement واش كان ما يوث كان اي si سنات يوثيك 108. Voilà، هادو خفاف بنتي سيرين. واه deux معاك ماما. اه. OK، شو عندنا الريغ سيدي سيرين. Encore؟ Oui، هذه مليحه. شوفوا البنات، خيروا لي واش مليح للعيد. تيا. العيد العيد سيرينا. En plus هنايا في اسبانيا البنات، انا وين راني في اليكونت، الحال السخون. سخون. واش شريت تاليت؟ C'est à moi. يا عبد deux شبحان انا ماما تي ها. اه. تلسمت راك في ما بتاع اتبو حربت في ما نكنت. Descends-les un peu, ça se montre pas. هاتاك يا شيرة جيبي لي عجبك؟ اه. OK، هاتاك هكا. ايا خلونا البنات هكا نتفكروا شوية ايام زمان، جيجي ستارز كي كانت تتصور مع الحوايج، كي كانت تشري حوجي. انا لقيت روحي البنات نحب روحي هكا spontanée. شو راني دوغا. Des jeans, des jeans, des jeans. اتنا les robes قبل انا غوا ثيي. Pour Et toi. Ouais, j'adore le noir. شابه ولا شابه هذه تلبسيها. Parce que j'adore le noir. هذه bleu marine. Non, c'est du noir. Non, c'est du bleu marine تاع le rose. شبه ثيدا انا ماما. Moi, je le vois du noir. شبه هكا ثينا وقيلا غتحشي في غير لا طيب تمام. اه. دا شو دا وغاتد les jeans هادو مليح، جاب لي ربي العيد البنات. عطوا لي رايكم. شريت منهم زوج، واحد الايلين واحد السيرين. Voilà، الا كاينه سخانه مليح نقدر نلبس لكم les robes، نلبس لكم les jeans ياك ماما؟ اه. هذا لاختك. لازم نشوفوا برك واش نلبسوا لهم من الفوق. Cherche un tricot de la même couleur. وغاكتي تسيني تريكوان العائلة. تعجبوني هادو البنات، هادو شريت منهم زوج، تلبسوهم واقيلا بهادو الينا. اه. واه تسير زعما هادو شابين. Oui, parce que oui. Élastiqué تبين bien. اه. T'es sûre؟ Voilà، زار وهي كي شبه هكا ماما. اه. تقدري تدخليها هكا في الدار. Attends, on voit pas comment tu le mets. هذه. Attends. Comme ça. لا، هذا تاني هاك. Les deux كيف كيف. C'est bien كاينه. Oui. OK، robe قلت لها باش تسوي شطوح، هي تسوي شطوح. زدت شريت لك هذا ليك ايلي شورت. J'adore le short. تبحر في مريم الصيف هذاك يسعى الشورت. هيك les vacances ماما. إيه. الدخان العالي تشبع ها. Oui, je vais les mettre à la maison. نحاولك l'école بالك تلبسوا ما les shorts. Non, c'est interdit juste pour les sixièmes. اه OK. Les sixièmes, ils ont le droit. زدت شريت لهم هاد les t-shirts يا البنات. شريت تاني في كل حاجة زوج، واحد الايلين واحد السيرين. ها هو. Ah, tout, tout. Voilà، هاد les t-shirts تاني تشابين. OK، واش شريت لكم تاني؟ هادو تاني normalement شريت لكم زوج زوج. T'as acheté un؟ Ou non, l'autre, je l'ai mis. Tu te souviens pas؟ لبستي تاعك هذا تاع Oui, سيرين. Oui. OK، كي تاعك حقا لبستيه ça y est. Je vais le ramener. Non, معليش، انا acheté deux, ça aussi deux. بناتي الحلوين، وين دقله مع ايلين هكا. يسعد دلاع. دلاع. قاعد الصيف اصلا تسمت في ما الدلاع. هذا ولا هذا ايه هذا السيرين. Eh, love. يلا OK. Un petit short, il y en a deux. وهي ذا الشرط وعطي تسنات بيا ما شبحان. شوفوا البنات، هادو شريت لهم زوج. شوفوا، شريت واحد الايلين واحد السيرين شابين، وزدت لهم هادوما تلبسوا بيه معاهم هاد les débardeurs هكا roses شابين انا مع. Eh, comme ça, quand on sort faire le sport juste ici, je peux les mettre. Non, ميدي تشوفونا sport les shorts ماما. Non, ici, non, quand on sort, il y a le truc né du sport. Non, le sport فقط تخلي نخدم ديك ما نفغا كاينه غاتلبس. آه. les baskets تبو حرمتك الصيف وغاتسينا. اه. Même سيرين عندها ثاني هاي ليك، واحد لاختك وواحد ليك. On a des milliards de vêtements. هاك شو بحالنا ماما. Eh. سهنا الوقت السيع شو داني تغليق. Et toi, t'en as؟ البنات هادوما شابين هكا البنات. C'est à moi. وزدت déjà لبستو. Oui. Déjà لبست ديك السنت. Eh, من دقلان. un pyjama, on dirait. ماشي حاجة. غد نكويضني. Hein. Les autres, j'ai mis un pantalon. Si on a encore mis un pantalon, elle a mis un tricot, j'ai mis un tricot. Parce que j'ai mis. Elle a mis le pantalon nez noir. هذا شويه سخون هكا. C'est à moi. Oui, mais ما تشعش هو يزدو les autres عندنا نوع من غالا. Me dis pas, tu les as oubliés. والله ما علمخ. Regarde. هيا بدك كان كثرت في يدك انا كنت تدفينا يسن في يدك كنت تدفينا complet. Mais comment tu. Vous êtes complet? Attends. Ouais, complet. Oui, complet. بعد تقنا عليهم بكتيكيات. بعد تكسب بهم هاكا ماما. Eh. بعد تسكب تاخذ بعد قاعدة. Merci. Regardez tout, c'est beau. Il faut juste les plier, on va les mettre Z et on va leur montrer. ان شاء الله نعم. الحمد لله, on a tout ça. الحمد لله هي. هيا. Il était cool. عجبهم الحالة. T'es contente comme ça? Oui. هيا هيا viens هيا روح انت ترى خلاص هيا هيا روح نروح عند نروح راح تخدينا شطح كرسيين راح تخدم شطح كرسيين خليهم يقعدوا شوية خليهم يستمتعوا. هيا دوك نقطعوا ينقعدوا شوية من بعد. اليوم خصصته لبناتي الحلوين، حبيت نفرحهم ونخرجهم. كيما على بالكم les vacances قريب يخلصوا قريب يولوا للمدرسة، alors ضروري نعطوا شوية وقت لولادنا. على بالي بلي رمضان الانسان يعيا ما يقدرش يخرج، surtout هاد الايامات كاين الشمس. دوك تشوفوا الناس راهي بدات تعوم هنا في اليكونت. شوفوا هنا في اسبانيا انا وين ساكنه بالذات راني في اليكونت، وكيما على بالكم اليكونت من المدن الكبرى اللي متواجده في اسبانيا. عندكم مدريد، برشلونة، اليكونت، هادو ناس يجوهم بزاف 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 السياح ومعمرة. على بالكم في الصيف البنات هاد البلاصة دوكا وين رانا فيها في الصيف ما تلقايش وين تتمشاي، يجو كل الأجناس من كل العالم اللي هنايا، تسمعوا الله يبارك كل اللغات. والبحر هنايا la plage عاد 8 لازم تكوني تما، sinon والله ما تلقاي بلاصه وين تعومي، parce que les plages تاعهم بزاف شابين وصافيين. المهم عندهم مناظر شابين، ال moral يطلع. انا الصراحه اسبانيا تعجبني بزاف، مليحه تهبل، الجو تاعها شباب. Et bien sûr اسبانيا كبيره، كاين الشمال، الشرق، الغرب، الجنوب، alors كل بلاصه وال climat تاعها. انا وين راني في اليكونت السخونة الله يبارك تهبل، اصلا حتى شتا هنايا ما طيحش بزاف، طيح شويه مليحه surtout للناس اللي عندهم الكآبه، صدقوني يجوا لهنا طبراو. ولا les retraités، les retraités يا حوجي انا جيبي دراهمك وارواحي لهنايا عيشي، تولي غير تحوسي وتستمتعي بالوقت تاعك وتصرفي. اصلا déjà اليكونت الاغلبيه اللي عايشين فيها غير الناس اللي عندهم دراهم، غير الناس اللي لاباس بيهم. علاه؟ Parce que تلقاهم يا يخدموا commerce ولا تلقاهم الله يبارك ناس لاباس بيهم دراهم تاعهم ما يخلصوش. Alors هنايا راهم يعيشوا الحياه، راهم يبحروا، راهم يستمتعوا بالشمس، راهم يستمتعوا بالمناظر الجميله، وتلقاي الناس تاعهم الله يبارك كامل نظاف و bien esthétiqués. الله يبارك كي تخرجي هكا هنايا تلقايهم شيوخه كبار هكا في السن، بصح يتمشاو يحوسوا وحدهم ولا يجيب معاه مرتو، واحد ما يشوف في واحد، واحد ما يستعجب من واحد. هذه هي الحاجة المليحة في أوروبا. Et bien sûr أوروبا البنات كاين بلايص وبلايص، مثلا كيما هنايا في أليكونت دوكا وين راني بالذات، كي تروحي لهنا تحسي روحك صح راكي في أوروبا، بين ناس متحضرة، بين ناس مثقفة، كل واحد عايش حياته ليه، واحد ما يشوف فيك، واحد ما على بالو. والحاجة اللي تعجبني في اسبانيول تلقاهم الله يبارك كبار في السن، بصح يتهلاو في روحهم ويتمشاو بزاف. والله العظيم من داك نتلاقى هكا بعض الشيوخه تحسهم باللي هذو مرض، عندهم هكا مرض، تلقاهم داو هذيك اللي كركروها باش تعاونهم في المشية، ومن داك كاين des appareils هكذايا، بالك ça dépend، كاين ما على باليش انا هذوك les appareils تاع واش اللي ملصوقين مع ال corps تاعهم هكا ويحطوهم في هذيك اللي كركروها هكا يتمشاو بها، بصح هكذاك ويخرجوا يتمشاو يديروا la marche، فهمتوا؟ يتمشاو ما يقعدوش في الدار في الفراش طايحين كيما حنا مثلا في البلاد. واحد مسكين كي يمرض صاي خلاص يولي طايح فراش تحكموا الكآبة. هنايا لا، هنا même إلا بعيد الشر handicapé ما يتمشاش، بصح دايما كاين واحد اللي يخرجو ويمشيه. المهم هنا وصلنا لهاد la plage اللي متواجدة في أليكونت. يا البنات الناس كامل راهي تعوم، الصيف دخل. الصراحة أنا كي جيت حسيت بسخانة، صح زدت فيستا خفيفة، لبست تريكو خفيف وفيستا خفيفة، لبست غير bustier كيما شفتوني كي وريت لكم الحوايج اللي شريتهم، هذيك هي la tenue اللي لبستها، معناتها ماشي سخونين. صدقوني البنات والله غير قال لي راسي يا جيجي نحي هذا الفيستا تلمو السخانة، السخانة ما تأمنيش. في الدار كاين البرودة، بصح كي تخرجي لبرا السخانة، surtout كي تشوفي الناس كامل تعوم راهم يديروا في ال bronzage، يبرونزيو يا البنات اقسم بالله. وزيد تاني هاد la plage الله يبارك عندها même وين يلعبوا دراري، معناتها عومي وولادك يلعبوا ويستمتعوا. شوفوا الناس الله يبارك كامل راهم عايشين الحياة، راهم مستمتعين، يا سلام بدون كلام. حبيباتي يا وجاي الصيف وجايين الفلوغات وجايين الخرجات، رايحة ندوركم ان شاء الله كاع اليكونت، نوريها لكم شبرون شبرون، الصبر وبرك عليا ان شاء الله نوري ندير لكم فيديوهات قنبلة. شفتوا الله يبارك la plage كيفاش معمره، وهذا رانا الله يبارك واش مشهر، رانا في le mois d'avril برك، هذا رانا في اوائل شهر افريل، اما لا استناو كي يلحق ماي juin juillet هنايا بالشمعة ما تلقاش بلاصة، غير الناس اللي ساكنين هنايا لازم يصبحوا تما، ولا الناس اللي يكرو في les hôtels هذوك، parce que كاين بزاف les hôtels هنايا يا البنات. واليكونت كيما قلت لكم السياح يحبوا يجوها ليها بزاف، وفي الصيف les hôtels كاع يكونوا معمرين. اللي يحب يكري في اليكونت لازم يبدا من دركا يريزيرفي للصيف، يبداو في الشتا يريزيرفيو للصيف، ويا درا الى تصح لك بلاصة. هادو les hôtels حتى les appartements تلقايهم كامل معمرين، vraiment مشكلة باش تلقاي بلاصة تكري يعني. بصح تجي تجوزي vacances تحسي روحك صح استمتعتي، ودراهمك الا خلصتي عليهم ماشي خسارة، يعني الا خسرتي على روحك ماشي خسارة، parce que هادوك 15 يوم اللي تجوزيهم رايحين ينسوك التعب تاع عام اللي جوزتيه وانتي في stress وفي الخدمة جري نجري موراك. Comme il y aura 1 million d'abonnés, on va partir laver nager. Comme il y aura 1 million et maman elle aura les trophées. Comme maman elle aura un million, elle aura les trophées. Comme maman elle aura 1 million, elle aura les trophées, vous allez voir. On va. Oui. دو طالعين دسلوب شو On va طالع فعلا. danser. Moi je fais plus. Waouh, regardez. Regardez les amis le bras. صافي. كبير. وصافي نقي. شوفوا شوفوا نقي البنات، شوفوا البحر هذا شحال صافي، تشوفي وجهك فيه، الوجه تاعك تشوفي فيه. هيا اختي راه خلاص سيري يا بيا. ولو كان تشوفوا بنتي إيلين عندها ما بكات، قالت لك يا ماما حابة نعوم، قلت لها كيفاش رايحين نعوموا ما نقدروش، ما جبنا لك ni maillot، قلت لها وزيد حنا رانا صايمين، قلت لها كي تعوموا لازم حنا تاني نعوموا معاكم، انا نخاف على بناتي ما نقدرش ندخلهم للبحر وحدهم يعوموا، كيما إيلين الله يبارك تعرف تعوم، انا ما نعرفش نعوم، هي تعرف تعوم خير مني، بصح وما يدخل معاها باباها، فهمتوا؟ parce que هذا بحر والبنات الصغار محال يدخلوا يعوموا غير هكا وحدهم. قلت لهم ما رانا واجدين. ما جبت لكم المايوات. وزيد رمضان حوجي انا كاش واحد انا نعوم في رمضان، قلت لها انا اصلا déjà هكا وراه غالبني رمضان كي تمشيت، اقسم بالله قلت لها يا بنتي انا راني صايمه انتم ما كوش صايمات. وما جبنا لهم القرع تاع الماء مصباح وهما يشربوا ياكلوا، بصح حنايا حوجي انا صايمين، وزيد لازم نروح للدار نطيب العشاء، ما عندي والو والو والله العظيم. ما حبيتش برك نخليها في قلب بناتي الحلوين، parce que بنتي ايلين كي كانت déjà تقرا قبل les vacances قالت لي ماما في les vacances تخرجينا، قلت لها OK ماما نخرجكم ان شاء الله وتحوسوا. Alors على بالي بلي قريب يولوا للمدرسة، انا وعدتهم بلي نخرجهم، قلت لراجلي ايا نروحو نخرجو، هو والله غير عجز اصلا. انا في راجلي في رمضان حوجي انا نكرهو في رمضان، انا راجلي نكذب عليكم، راجلي في رمضان نكرهو، يكره لي حياتي، ما يحبش كاع يتحرك، يغلبو رمضان يضربها غير الرقاد، راجلي في رمضان غير الرقاد، يا ربي راح يكره لي شهر رمضان راجلي، نكذب عليكم اقسم بالله يا حبيباتي. انا la prochaine fois في رمضان هو يروح يعيش وحده وانا نعيش وحدي، au moins نجوز رمضاني عادي. الله العظيم يا ربي استغفر الله. قلت له انت راح تكفرني في رمضان، رمضان الناس تستقبلوا بفرح وسرور، الناس تبكر فيه، تخدم عادي وتجيب وتجيبي يديها معمرين. فرمضان يضربها لي رقاد شهر رمضان يا حبيباتي. même كي كان في البلاد كي كان يروح يخدم غير يجي للدار يرقد حتى المغرب. رمضان هو هكا، رمضان عنده هو رقاد يا حبيبات، اقسم بالله غير رايح يكفرني يا ربي استغفر الله. بزاف والله يا حبيباتي، انا رمضان نكره يوصل شهر رمضان غير على جال راجلي نتفكرو كي يرقد، انا بعد نفشل صايي، نكره حياتي حبيباتي. ما نحب نوض نخدم، نحب نوض نموتيفي، نحب ندير هذه، كي نشوفو هكاك راقد صايي نكره حياتي، نولي نقولو انا نكره نشوف راجل يرقد. والله يا حبيباتي انا نشوف نفسه ترقد، نسير رقدو، مرا بالجوف مرا نافسه ترقد، بصح راجل ما تصبليش سبه في رمضان ترقد. ما رمضان ما ترقدش، رمضان تاع العبادة تاع الخدمة ماشي تاع رقاد. اصلا جاب لي ربي رمضان تاعو ما يجوش البنات. قولوا لي يرحم باباكم، نكون متحمسة نقول غدوه ان شاء الله نوض ندير هذه ندير هذه، نخرج نشري هذه، نقضي هذه، نخدم هذه، غير نوض الصباح نلقاه هكداك راقد قدامي يا حوجي. انا في رمضان صاي خلاص، انا يدي يقولوا مسلمين مكتفين، صاي خلاص. تحسي كي شغل واحد ضربني رجلي ضربني اليديه، ما نقدر نوض ما نقدر نتحرك، صاي يفشلني، ما نقدرش نشوف راجل يرقد يا البنات في رمضان، في رمضان ولا في غير رمضان. هو عنده هذاك شهر رمضان sacré، داروا الرقاد، ما فهمتش est-ce que تربيه تربى هكذا، هذه تربيه ماشي تربيه، parce que هذه رايحة تجيب له اخرته معايا. اقسم بالله يا البنات الا كاش نهار سمعتو جيجي طلقت اعرف بلي رايحة تطلق في رمضان، غير على جال هذاك الرقاد اللي يرقدوا في الشهر رمضان. المهم حبيبات قلبي، هيا صاي فرغنا شوية قلبنا، دوكا نلتاو شوية بالروتين تاعنا بالفيديو تاعنا هكا حبيباتي. كيما شفتوا ديت بناتي الحلوين تحوسوا زهاو وتمشاو، ودوكا دخلنا للدار قضينا شوية، لازم نوجد العشاء كيما على بالكم ما عندي والو اليوم الفطور ورانا صايمين. Et bien sûr قبل ما نوجد العشاء تاعي لازم قبل نسبق في بناتي الحلوين، طيبت ليهم الحليب. الله الله يا البنات، درت ليهم هذاك الحليب Président، والله يا البنات بنين تاع القرع. دوك نوري لكم هذوك القرع تشوفوهم. المهم هنا في اسبانيا الله يبارك الخير موجود، كاين كون الخيرات، غير دراهمك برك حبيبتي. حبيتي تشري رخيص، حبيتي تشري الغالي، حبيتي تشري المتوسط. وانا راني بديت نديكوفري هكا، من داك نشري هذا، من داك هذا، من داك هذا، باش نشوف الاذواق ونشوف الحاجة اللي تعجبني. دوك نوري لكم هذاك الحليب اللي طيبته Président، قلت لكم بنين، ما رانيش ندير له اشهار البنات. المهم كاين حليب واحد الخطرة شريناه عيان بناتي ما حبوش يشربوا، هذاك من نهار ما زدناش شريناه، وغالي تباع قريب 2 اورو لترا ولا لترا ونص عنده. بصح هادو هما الانواع، هادو ما شابين البنات. عندكم هذاك ال rose مازال ما تقتوش باش نعطي لكم رايي، بصح هادو هما دوكا الزروقه، هذا الزرق، الاخضر، هادو ثلاثة بنان، هادو دقتهم بنان. هذاك Président اللي طيبتو دوكا تاني بنين. هذيك القرعة الزرقاء حبيباتي جديدة، كي نجربها نقول لكم الى بنين. وهذا ال rose مازال ما جربتوش تاني، كي نجربو نقول لكم. وهذاك الزرق الاخراني هذايا اللي يبان هكايا زرق، هذا انا عجبني. بناتي ما عجبهمش، درتو تحلية يا البنات. Voilà، المهم راني ن découvrir هكا في الاذواق، ومن بعد اللي يعجبني بزاف نولي نشد فيه. بصح هذوك ثلاثة ملاح، ال président تاني مليح بصح غالي البنات. Je prends. Oui. Le bon. عجبك؟ Hyper bon. بصحتك. واحد شفت سبقت في بناتي الحلوين شربوا قهوة حليب تاعهم بالشوكولا مع ال biscuit roulé، هذاك البسكوي تاني ديال البنات الجديد ويهبل، خفيف خفيف خفيف، عنده هكا في الوسط genre كريمة هكا، المهم عنده un bon goût صراحة بالشوكولا. وهما راهم يشربوا في قهوة حليب تاعهم، وجيجي ستارز رايحة طيب العشاء، رايحة ندير الفريك. نحيت اللحم من ال congélateur، décongelé يتو قبل وغسلته الله الله، ورايحه ندير فريك اليوم بالخضره. درت له زروديه مع القرعة، طوماطيش حبه bien sûr، الثوم، درت له شوية كرافز، ومن بعد نضيف له كرافز ما درتهولوش normalement، من بعد ندير له راكو على بالكم شوية les épices، الملاح، الزيت، يا سلام بدون كلام. نزيد له شوية طماطم مصبره ومرقتها. نسيت البطاطا بصح من بعد تك نقشر له زوج حبيبات بطاطا نضيف لها البطاطا. اليوم حبيته بالخضره، انا الفريكه chaque fois كيفاش نديرو هكا البنات. واكيد نزيد ندير هذا الباذنجان الجديد قشرته كامل الله الله، رايح نديرو un gratin اليوم ب la béchamel مع ال sauce tomate. شوفوا البنات واحد الوصفة تهبل تهبل، اللي ما يحبش الباذنجان صدقوني رايحين تاكلوه. المهم وصفه سهلة مهله. راني قطعت الباذنجان تاعي هكذا كاريات صغير متوسطين، ما رقيق بزاف ما خشين بزاف عادي، ونقليه في شوية زيت مع شوية الملح. اكيد ديروا الباذنجان تاعكم الملح، اقلوه كامل ومن بعد تيك نحوه. و la sauce درت ليها تاني حبيبه طوماطيش رابيتهم وسط لها الثوم وشوية زيت وشوية ملح. Les épices حبيتو ديروا شوية فلفل كحل ديروا له تاني عادي، ولا ما حبيتوش les épices تقدروا ما ديروا له والو عادي، مع شوية معدنوس الصوص هذيك تاني رايحة تجي بنينه. كي طيب لكم هذوك الصوص والباذنجان يطيب نروحو نخلطوهم مع بعض ونوجد لهم la béchamel ب le fromage. ويا حبيباتي واحد الكغاطي يهبل، بنتي سيرين عندها ماكلات منه وتحب تاكل لي هذيك الطبقة الفوقانيه تاع la béchamel، parce que كثرت ليها الفرماج وزدت درتها بهذاك الحليب تاع القراع ثقيل الله الله، خرجت واحد la béchamel تهبل. المهم هنا الشوربة تاعنا رانا برقناها وراهي تبان يا سلام بدون كلام، وتشها يعطيك خبارو. انا الشربه تاعي البنات ما تلعبوليش، c'est sacré، شربه لازم تخرج بنينه رمضان ولا غير رمضان. انا اصلا الماكلة كاع كنطيب نطيب عن حب يا حبيباتي، نحب نطيب الماكلة بواحد الشعور كيفاش نوصف ليكم. لازم كي ندخل نطيب نقول الماكلة لازم تخرج بنينه، لازم نعطي لها وقتها، سواء في الطياب سواء في النفس هذاك الجميل والانيق. المهم ضفت ليها الفريك، الفريك شللته قبل bien sûr، نحيت له كامل هذاك الغبار اللي فوق. على بالكم بلي الفريك البنات يجي منه هذوك الغبار، هذوك النقاط الكحوله، شلوه bien هكا حبيباتي وقطروهم بعد باش تضيفوه للمرقه. وهنايا les aubergines تاعي صايرهم تقلاو bien dorées، و la sauce tomate تاعي طابت ودرت ليها شوية معدنوس. ودوكا نروح نضيف الباذنجان مع هذيك الصوص ونروح نخلطها كامل مع بعض. En attendant نزيد ن préparer في la béchamel تاعي. نسيت ما قلت لكمش هاد la sauce اللي درتها الباذنجان درت ليها تاني حبه بصل رابيتها مع الطوماطيش. اللي ما حبش يديرها بصل عادي تقدروا ديروا غير طوماطيش والثوم تاني عادي، انا زدت لها البصل. Voilà دوكا نروح نخلطهم كامل مع بعض، وما بيد طيب لي هذيك la béchamel نزيد نديرها كامل من الفوق. البنات قيم tranquille، خلينا نخدم على المونتاج. امي خدمة على المونتاج تهضرمت. المهم حبيباتي والله ما نقطع ونخليها هكا باش تعرفوا برك باللي المونتاج من داك لازم ديريه وما تسمعي حس حتى واحد. وانا بناتي ها وراهم يلعبوا باباهم قدامهم، ما قالتش ليهم كاع سكتوا ماماكم راهو ديال المونتاج ولا يقول لهم نلعبوا غير بالعقل. يعني بناتي مساكن عاقلات يهضروا بالعقل، واحد ما يكذبش، بصح المونتاج يجيب الصوت، يجيب الصوت. يعني باش تعرفوا باللي برك هذاك راجل اللي عندي انا اقسم بالله يا البنات راه مكسر لي راسي، يا راح يهبلني في رمضان. هو غلبو رمضان وانا حابة يكفرني في رمضان، يا ربي استغفر الله. المهم خلونا مع الوصفة. راكو شتو درت لها la béchamel، كثرت لها الفخوماج، درت لها شوية فخوماج هذوك مثلثات تاع La Vache qui rit، ولا حبيتو تزيدوا له تاني fromage râpé تاني تريح يجي الله الله. المهم ديروا كيما تحبوا، ولا ما عندكمش كاع فخوماج ديروه غير normal، شوية مارغرين هكذايا، شوية فرينه والحليب، surtout الا درتو هذا الحليب تاع القرع يجي بنين والله. من داك même الا ما حبيتيش ديروا الفرماج راح يجي بنين. Voilà، المهم انا ضفت له يعني، ودوكا راني دخلته le four باش يتقراتينا. شعلوا له شوية من التحت وشوية من الفوق يتحمر، حمروه شوية البنات ما تنساوش باش ما يتحرقش ليكم. وهنايا راني نحيت الخضرة تاعي من الشربه فريك، عبصتها، ودوك نزيد نضيفها فوق المرقه فريك تاعي، شربه فريك تاعي. قلت لكم بلي راح نضيف لها بطاطا، ضفت ليها زوج حبيبات بطاطا. المهم اللحم تاعنا طاب زبدة، والشربه تاعنا يا سلام بدون كلام. واش خصها؟ واش خصها؟ خصها غير حشيش مقطفه. دوك نروح نقطع عليها حشيش تاع الشربه الكزبر، voilà، ونضيف ليها هكا من الفوق. ونسيت ما قلت لكمش بلي زدت ليها تاني شوية كرافس البنات لهذه الشربه. Voilà، حبيتو تضيفوه حبيتو ما تضيفوش تبروا راسكم. الا حبيتو تضيفوا لها تاني زوج ورق نعناع في الداخل تجي تاني تبنينه كيما تحبوا. المهم جات الله الله. والحميصه تاني تاع البنات زيدوا لها كمشه حميصه، واللي ما يحبش الحميصه عادي تقدروا ما ديرولهاش. على بالي شربه فريك تعرفوا ديروها يا حوجيانه، جزائرية ولا جزائري ما يعرفش شربه فريك، لا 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 لا، على بالي بلي في رمضان كاع ما تخطيكمش. المهم شوفوا الكغاطه تاعنا يا سلام بدون كلام، راه تقغاتينا واش نحكي لكم. شوفوا déjà راني نشوف فيه هكا كي راني ندير مونتاج ما شبعتوش والله يا البنات. كي اذن عندي ما كليت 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 منه بالشبعه، وبناتي الحلوين تاني تكلاو بالشبعه. وهنايا راني رفدت هاد الخبز pain de mie هكا بالصح تاع الشعير والزرارع، الزرارع كل الانواع، فيه الشوفان مديور بالشوفان صحي يا حبيباتي. قلت لكم انا في اسبانيا راني غير ن découvrir، ماذا بيا ندوق كاع شوية شوية شوية. بالصحة هذا الخبز بالذات اللي بالشوفان والشعير والزرارع وكل شيء، ولا يا حبيباتي ما يخطانيش في الدار يا حبيباتي. جوجو ستارز لازم تحافظ على الصحة تاعها، الى الغربة غربه وما ناكلش يا حبيبتي، غربة غربة ناكل، ما نكذبش عليكم والله ما نحيف كرشي ما نحيف بناتي الحلوين يا حبيبتي. ربي يرزقني وربي ان شاء الله يخليني ديما ان شاء الله شبعانه. حبيبتي انا راني توكلت على الله وربي هو الرزاق، ياك هكا ربي على بالي يحبني في حياته ما يخليني ما كانش. ان شاء الله ديما الطبلة تاعي تكون عامرة، وداري ان شاء الله ديما تكون عامرة، وبناتي ان شاء الله ديما واكلين ولابسين وشاربين وحواسات وزاهين وفرحانين. ربي يرزقني هنا في اوروبا كيما رزقني في البلاد، ياك ربنا واحد حبيباتي، ياك في البلاد ولا هنا ربنا واحد. Alors حبيباتي وين ما نروح رزقي راني ديته معايا، في البلاد كاين وهنا كاين ان شاء الله يا ربي. ربي يرزقني ويرزقكم كاملين حبيباتي، قولوا امين. انا شفتوا كيفاش ندعي لكم بالخير، هيا انتم تاني حبيباتي ادعوا لي بالخير. يعني الصراحة ما نكذبش، متتبعاتي الجميلات والله لا يدعوا لي بالخير، اصلا دعوات تاعكم والله يا حبيباتي ان شاء الله دعاء متبادل ان شاء الله ليا وليكم. اي وحده دعات الجيجي ستارز بالخير روحي يا حبيبتي ربي ان شاء الله يفتحها عليك في كل الجهات ان شاء الله، وين ما تروحي حبيبتي تلقيها سالكة ورابحه ان شاء الله. واي وحده تمنات شر الجيجي ستارز نقول لك حبيبتي روحي ربي يهديك، والشر تاعك ان شاء الله حبيبتي يجي معاك وتحطيه معاك حبيبتي في دارك وفي كرشك. اللي يحب الخير يلقى الخير، واللي يحب الشر يلقى الشر، واللي مشراره ربي يبعدها علينا ان شاء الله، واللي قلبها مليح ان شاء الله ربي يقربها لينا. انا حبيبتي ما نكذبش عليكم، انا نحب الخير كاع الناس، بصح اللي يحب الشر ربي يبعدو علينا. ماشي مليح الشر والله، ماشي مليح واحد يبغض يحسد يقحط، كاين ناس اشرار يا لطيف ربي يبعدهم علينا والله العظيم. المهم هنايا راني درت تاني حبيباتي هذا بال pain de mie هذاك اللي شريناه، درت له هكا la sauce tomate بال thon شوية معدنوس، الا حبيتو. des fois le fromage، des fois le fromage. انا ال fromage درتها la béchamel، alors قلت هذو نخليهم هكا، بناتي يحبوهم، يجوا كيما la pizza، يجوا يهبلوا حبيباتي. ولا عندكم زيتون تاني تكحل الخضر تقدروا تضيفوا له، انا هكاك برك parce que درتو له البارح عجب البناتي، قلت هي اليوم تاني تما لا نزيد نعاود نطيبهم في بلاصة البوراك، اصلا ما طيبتش البوراك. Alors هذا هو، شوفوا هذا الخبز كيفاش جاي يهبل يهبل يهبل. دوك نروحو نحطو الطابله ونقعدو نتعشاو. المهم اليوم نهار chargé كيما شفتوا، خرجنا حوسنا، حوسوا البنات وكل شيء، وجينا طيبنا. ما تنسونيش بال like، تعليق مشجع وال partage.